شوفوا قاعد يطبخ. Yummy yummy. هلا، ايش اخباركم؟ اليوم نحن في الصحراء. بنسوي تحدي 24 ساعة في الصحراء. Yay! الحين داخلين بالسيارة الصحراء. Oh my God، البر اليوم ان شاء الله يكون اجواء رهيبة. وهذا اشياء البر كاملة. Wow. يلا يلا يلا. عبد الله بيساعدني. يلا. ننزل هذا نخرج. يلا نفرش المكان. Okay، قاعد نجهز المكان صح؟ خليه يجنن ان شاء الله. هني معونة الأكل. شوفوا جهزت كل أشياء الشوي. ما شاء الله، شوف جهزتها كلها بروحها، شوفوا ما شاء الله عليها. عبد الله راح يساعدنا ان شاء الله بالشوي. Wow. يلا شوف تموت على الشوي. Wow، شوف النار. جبت مزلاج، يلا روح تزلج. يلا يلا شوف يلا. يلا. Wow. Okay. Okay. يلا 1 2 3 دزت. هيه. 1 2 3 بتزحلق. يلا يلا. شوفي كيف كان؟ وايد حلو. تبي ثاني مرة؟ هيه. أول شي بنسوي الفطور لأن نحن ما فطرنا. يلا بنسوي شو شفا؟ بيض، اكو هني البيض. وجبنا البيض معانا، كل شيء صح؟ صح. بسوي فطور. شوفوا جبنا بيض، يلا شفا؟ حاطين المقلاة. Wow. بنسوي احلى فطور من ايد شفا. بيض yummy yummy. شوفوا البيض قاعد ينطبخ. Wow، شوفوا اجواء البر يجنن. يلا تتذكري شفا لما فطرنا في البر؟ هيه. يلا هالمرة بيض، زمان كبدة. اوه wow، شوفوا الاجواء، الاكل ينطبخ yummy yummy. Yummy yummy. جبنا سمون. Yummy، بسم الله. شوفوا انجرحت. Oh my God، يا الله، كل ما اجي البر انجرح. سلامات. الله يسلمك. الحين بنسوي شاهي. الحين بنسوي شاهي. يلا جبنا ابريق، يلا سبح حطي ماي. Yum yummy. بسوي احلى شاهي. الحين بحط سكر. بنفطر ونتغدى ونتعشى في البر. انطبخ الشاهي، يلا نكبه. بسوي شاهي بالحليب. يلا اشرب شاهي. كيف شباب؟ لذيذ؟ يلا افطر. جهزنا كل شيء، يلا شباب افطري صحتين. شباب عندي شيء. شو؟ طيارة شراعية. Wow الله. على شكل اخطبوط. لا، حبار. Wow wow wow، شوفوا طارت جنة على شكل حبار. شوفوا اوه، شوفوا قاعدة تطير جنة. Wow تجنن، وايد حلوة. طيرها فوق أكثر. يلا طيريها. اوه اوه طاحت. شفا. Wow والله وايد حلو. نلعب انا وياك تحدي، okay؟ Okay يلا الحين نلعب. يلا شوفي دوري. اوه البخن، لا الجبهة. Okay يلا دورش. Okay هني. يلا اسحب، بسم الله. اوه يلا الحمد لله ما رش عليه مي. يلا الحمد لله. اوه حتى الذقن تحت. اوه رش. اوه عندي 4 نقاط. شوفوا عندها 4 نقاط. 2 2 4. يلا دوري. اوه البطن بعد ما فيها شيء. اوه الجبهة. يلا. اوه yes. يلا دورش. رش على شوي. كيف رش علي ماي؟ كنت تسحبي؟ صح والله. والله بلعب في الرمل. تسوين؟ جبل. بسوي شيء. Okay. يلا بسوي ماي. يلا صب. Okay شو تسوي شباب؟ شوفوا شو تسوي. انفصل، شوفوا انفصل. ترى wow وايد حلو. صار كأنه بخار. صح. حلو الحركة. 2 hours later. نسوي الغداء. Wow شوفوا سيخ الدجاج ينن. يلا يلا شباب. بيسوونه شفا وعبد الله. يلا الحين نحط الدياي. يلا. Wow يخلوا السيخ على النار. Yummy yummy. Wow شوفوا الاكل قاعد يطبخ. Yummy yummy. شوفوا الشمس قاعد تغيب، شوفوا. Okay على بس بيصير فكرة- ظلام. على فكرة هذا ما عليه، في احتياطي، في احتياطي. شو عندك؟ عندي اضاءات، عندي ترتيب. ما شاء الله ما شاء الله، يعني مخيم عدل اليوم. ايه ان شاء الله. وجبنا بعد فراش عشان ننام هني بعد. صح. Wow شوفوا غروب الشمس. Wow جنن صح؟ بركب الجبل واشوف الغروب. Okay يلا شباب. يلا. كذا كذا كذا. يلا يا شوفوا كيف. Oh my God غرزنا. كنت بطيح. انا بعد. يا أوه. أوه. Wow اكل انطبخ، يلا نحطه. Yummy. يلا wow wow شوفوا اطباخنا. لا. Yummy. احلى غدا صار في الليل. Wow شوفوا كيف ظلام. الحين انا بجرب، شوفوا. كيف الغداء المتأخر؟ لذيذ؟ شايفة كيف الغداء المتأخر؟ لذيذ. الحين بنسوي مارشميلو. Okay بس يلا بحطه في العواد. شايفة تحط المارشميلو في العواد؟ سويت كل المارشميلو، يلا نشوي. يلا بنشوي المارشميلو. Yummy yummy مارشميلو، احلى شيء في البر مارشميلو. صراحة شوفوا لونه بدأ يتغير، يصير مطاطي بعد. استوى يلا. Yummy؟ مطاطي. بنسوي hot chocolate. لأن الدنيا صارت برد، صح شفا؟ صح. الظلام أحلى شيء hot chocolate، صح هنا؟ صح. يلا. اول شيء نحط الحليب. Okay. بحط كاكاو. يلا شوفها تخلص. بحط سكر. أوه. شوفوا شو صار؟ الحليب غلى وايد وفار. Oh my God يلا حصل خير. يلا شوفوا تصب. اوه بحط مارشميلو. شوفوا mini marshmallow baby. Okay الحين بحط كريمة، يلا. يلا شوفوا شوفوا شوفوا. Wow ما شاء الله. يلا بس هم واحد. شو شفا؟ طعمه لذيذ بس حار. والله دافئ. باخذ كشافتي بروح نكتشف الصحراء. يلا تعالي شوفي، يلا نحن يلا الثلاثة بنروح. يلا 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 تعالي. شوفوا شفا ماشية فرحانة ولا خايفة؟ يعني نص نص؟ نروح نركب الجبل، تعال تعال. سيارتنا هناك والإضاءات، كل أغراضنا هناك تركناها. شوفوا هاي حرباء صغيرة، مرة سووا عليها فيلم كامل، سبحان الله. بس أنا خايفة تكون سامة. كيف أجواء الصحراء اليوم؟ فنانة والله، ممتعة. كلهم معاهم فلاشات ويشوفون. شفتوا الهيكل حشرة؟ إيه. خفتوا منها؟ الحين شو وقته؟ العشاء. وقت العشاء، لعبنا، استانسنا، سولفنا، الحين وقت جعنا، خلاص قررنا نسوي العشاء. شوفوا هذا عشان لليوم نتعشى همبرجر. همبرجر. يلا نروح نشوي. يلا. بسم الله. Yummy yummy. اليوم راح نتعشى احلى عشاء. Wow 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 شوفوا الجبن ذاب. شوفوا جهز الهمبرجر. Yummy yummy. جهز العشاء. Yummy yummy. شوفوا العشاء yummy. اسوي همبرجر معاكم. يلا اول شيء نفتح الخبزه. نحط كاتشب. الحين باخذ همبرجر. كيف شكله الجبن ذايب. شوفوا طبقي، wow. الحين بنسوي اقوى حركة، شوفوا. شو بتسوي؟ حط تشيتوس. okay. سوي الذ برجر في العالم. شوفوا حط شيتوس في الهمبرجر. yummy. يلا بسم الله. بسم الله. تخيلوا كيف طعمه لذيذ. oh my God، ظلام ما في الا شفا في كل البر. شفا وعبود هناك. ها عبود. يلا عبد الله تعال تعال. يلا الحين بنرقد. لا جابوا معاهم فراش للنوم صح؟ يلا الحين تعالوا ندخل داخل. والله تكون هنا. يلا بنام. يلا شو متحمسة على النومة. الحين بسكر سريرها بتسكره. يلا وتنام. أوه ناموا، شوفوا ناموا. نحب ننام في البر. شوفوا لبسوا مالهم. اوه شعور وايد حلو، هدوء. يلا ننام. ها شوفوا سرير البر وايد حلو. يلا حسوا بالدفء، يدفي. يدفي وايد. يلا يلا bye. يلا اقروا المعوذات. تصبحوا على خير. يلا bye. bye.